ازيك يا صديقي؟ اخبارك ايه؟ يا رب تكون بخير. النهارده جايب لك فيلم نار، حكايه دمار. كل اللي عايزه منك انك ترفع الشعار وتنزل الستار، وما تنساش اللايك بتاعك عشان استمر في التكرار. اقعد بقى في ركن اوضتك وصلي على رسولنا المختار، وجهز الشاي بتاعك ويلا نبدأ الحوار. فيلمنا بيبتدي بتوم وجون، ضباط عمليات خاصة، بيكونوا موجودين في مستودع فيه أخطر مجرم في العالم، وبتكون مهمتهم إنهم يقبضوا عليه. بيدخلوا المستودع وبتكون في حرب شغالة، وبيبدأوا يضربوا نار على أي حد يقابلهم، وبيظهر إن الاتنين نينجا. بيخلصوا على كل الرجالة الموجودة، وجون بيدور على روغ، لكن مرة واحدة روغ بيطلع يديله رصاصة في كتفه. بيقف قدامه وبيكون خلاص هيقتله، لكن بيجي توم وبيديله طلقة في عينه وبيلحق جون. بيسأل جون انت كويس؟ قال له انا تمام، المهم انت سبته؟ قال له اه. جون قال له متأكد؟ بيقول له اه، اديت له رصاصة في وشه، ما تقلقش اكيد مات. جون قال له المشرحة مليانة جثث، فكروا انهم قتلوا ابن المرة ده. قال له انت بتتكلم وكأنك عارفه قوي. قال له ايوه اعرفه، ده كان من المخابرات المركزية، وبعد كده جماعة الياكوزا اجروه عشان يقف قدام جماعة الترياد، والسبب انه محترف جدا في القتال. الياكوزا والترياد دول يا صديقي عصابتين كبار جدا بيحاربوا بعض. المهم توم قال له عرفته، ده العميل اللي خالف اوامر رئيسه وقتل 3 من زمايله. انت متأكد ان روك شغال لصالح الياكوزا؟ قال له المشكلة انك ما تعرفش مين شغال مع مين في البيزنس ده. بيخلصوا كلام وبيمشوا. تاني يوم جون بيتصل بتوم عشان بيكون رايح له البيت هو ومراته يقضوا معاه يومين. توم قال له انت متأخر ليه؟ المفروض تكون على الطريق. قال له يا عم ما تقلقش، لو الطريق سالك مش هاخد وقت. المهم في اخبار عن اللي حصل. قال له الشرطة دورت على الجثة لكن ما لقوش ليها اي اثر، اكيد السمك كله. قال له تمام ماشي، يلا احنا جايين اهو، وقفلوا الخط. بيظهر شخص ماسك صورة لتوم وجون، بينزل من العربية وبيروح على بيت توم. بيدخل البيت وبينزل ضرب في مرات توم، وبيظهر انه لابس قناع. توم بيكون في الحمام فبيسمع خبط بره، بيخرج عشان يشوف في ايه، فبياخد رصاصة في خده بتعوره. فالراجل المقنع بياخده ويدخله الأوضة اللي فيها مراته وبنته، وبيقتلهم قدام عينيه، وبعدها بيولع في البيت. جون بيكون وصل لبيت توم، مراته بتصحيه فبيتفاجئ بعربيات شرطة وإسعاف ومطافي حوالي بيت توم. بينزل يشوف في ايه، الضابط بيقول له عندنا 3 ضحايا، راجل وست وطفلة. بيتصدم جون وبيروح يكشف جثة وبيتأثر من المنظر. بيدخل البيت يدور على أي أثر فبيلاقي رصاصة، وبيعرف إن اللي عمل كده هو روغ. بعد 3 سنين بيظهر روغ وهو داخل ديسكو في سان فرانسيسكو، والديسكو ده بيكون فيه مجموعة رجالة يابانيين من جماعة الياكوزا. بيكون روغ وصل عند الباب والحراس بيمنعوه. بتمنعه مين يا موكوسين؟ بيطلع سكينة وبيذبح الاتنين في لمح البصر. بيدخل جوه وبيقتل واحد فيهم بطلقة. باقي الرجالة بيسمعوا صوت الرصاصة وبيتفزعوا. زعيمهم بيبعت كيمو يشوف في ايه، لكن كيمو ما بيرجعش. بيخلي الكلب يروح يهجم فبيلاقي الكلب راجع له تاني ولا كأنه ماذا، وبيكون في رقبته قنبلة وبتنفجر فيهم. بيدخل روغ بيلاقي زعيمهم لسه عايش. بيقول له انت عارف شيرو بيعمل ايه في الخاين؟ ما بيردش عليه وبيديله طلقه يجيب اجله. بتيجي الشرطه عشان يشوفوا ايه اللي حصل، وبيدخل جون عليهم هو ورجالته وبيقول لهم ويك القضيه دي بقت بتاعتنا خلاص، اتكلوا انتوا على الله. قال له الضابط مين اللي قال الكلام ده؟ رد عليه وقال له المحافظ، الوزير، الرئيس، اختار اللي انت عايزه بقى. بيكون في راجل تبع الياكوزا لسه حي. جون بيقعد قدامه وبيحط ايده على الجرح وبيضغط عليه وبيقول له انا شرطي وعايز اعرف ايه اللي حصل هنا. الراجل بيتوجع وبيقول له انا عايز اموت قبل ما يرجع تاني. جون بيسيبه ويقوم لانه مش هيعترف بحاجه. بيلاقي رصاصه على الارض وبيكتشف انها نفس الرصاصه اللي لقاها في بيت صاحبه، واللي كان هو انضرب بيها في اول الفيلم يا صديقي لو فاكر. وبيعرف ان روغ هو اللي عمل كده. بيروح المكتب وبيقول لرجالته روغ رجع تاني، والصور دي اللي موجوده عنه، وكل 6 شهور بيغير شكله. ويك بيقول له يا جون اي حد ممكن يستعمل رصاص من اليورانيوم عادي. قال له الرصاصه دي نفس اللي انا انضربت بيها من 3 سنين، وهي اللي لقيتها في بيت توم صاحبي. ماريا بتقول له طب هو ازاي قتل رجاله ياكوزا وهو تبعهم؟ قال لها ممكن يكون انضم للجماعه التانيه. وغوي بيقول له ايه هي اصلا الجماعات اللي بتتكلم عنها دي؟ رد عليه وقال له شيرو يانجاو ده رئيس الياكوزا من اليابان، وممكن تقول انه اقوى واحد في سان فرانسيسكو مع انه عمره ما دخل الاراضي الامريكيه. وده ليه تشانل زعيم الترياد، العدو الاكبر لشيرو، بس ده عايش هنا، عنده قصر كبير جدا في مارين، ومفكر نفسه اقوى راجل في العالم. ولكن من فتره شيرو خلص على عيلته بالكامل. وبيقول له غوي بعد ما قتلهم باع ثروتهم كلها، وما فضلش غير حصانين عباره عن تماثيل. جون بيقول لهم ملناش دعوه بكل ده، احنا كل اللي مطلوب مننا هو اننا نخلص على روغ. بعدها روغ بيظهر مع لي تشانغ زعيم جماعه الترياد. ليه بيقول له روغ انا مبسوط جدا انك قتلت مجموعه من اعدائي، ويلا نشرب كاسين بمناسبه
شراكتنا الجديده. روغ بياخد الكاس لكنه ما بيشربوش وبيسيبه على الترابيزه. لي بيكمل كلامه وبيقول انا كنت شاكك فيك جدا لما جيت لي في الاول، بس انك تسيب الشغل مع شيرو دي حاجه كويسه، بس ده يخليني اقول لك ازاي اثق فيك وانت كنت رئيسك. روغ بيرد عليه وبيقول له انا ماليش رئيس وعشان كده انا ما كنتش حد. تشانغ بيقول له انا هستلم احصنة النهارده صح؟ روغ بيهز دماغه بايوه. تشانغ قال له عدى 30 سنه، الوقت ده كله عيلتي عايشه في عار وده بسبب خيانه القذر شيرو. الليله هرجع اللي سرقه من عيلتي وكل حاجه هتتغير من هنا ورايا. روغ بيرد عليه وبيقول له رجاله شيرو هيحموا الكنز ده بحياتهم. قال له انت متاكد انك هتعرف تسلمه لي؟ قال له انا قلت لك ان هعمل كده. تشانغ بيقول له دول الاخين جوي وتي هيدوا لك اي حاجه تحتاجها. روغ بيقول له تمام هنكون على اتصال وبيسيبه ويمشي. تشانغ بيقول لرجالته راقبوه كويس جدا. بعدها بياخدنا الفيلم لمدرسه شيرو لتعليم الفنون القتاليه في اليابان، وبيظهر وهو بيتدرب مع واحد من تلامذته. بيشوف بنته فبيتلبخ والولد بيقدر انه يقطع حته من قميصه. بعدها الولد بيتخض وبيقعد على ركبه وبيقول له سامحني يا سيدي. شيرو بيقومه وبيقول له انت ما غلطتش، انا اللي غلطت باني كشفت نفسي، وبيسيبه ويمشي. لكن مره واحده بيخبطه بالسيف يقطع له ودنه. بعدها بيروح لبنته وبيقول لها ايه الاخبار؟ قالت له كل حاجه ماشيه تمام في سان فرانسيسكو وهنبعت الحصانين هناك النهارده. قال لها تمام بس لازم تروحي بنفسك لاني مش واثق في رجالتنا اللي هناك. قالت له بس انا عايز افضل هنا عشان اعزز عشيرتنا. قال لها مفيش حاجه اهم من الحصانين دول ولازم تروحي تشرفي على بيعهم بنفسك. قالت له حاضر يا بابي وبتسيبه وتمشي. بنروح لجون وهو في الحي الصيني في سان فرانسيسكو وبيكون رايح لواحد اسمه بيني. بيدخل النادي بتاعه وبيقول له واحد من رجالته عايز اقابل بيني. قال له مفيش هنا حد بالاسم ده، فبيريحه وبينزل يدخل لبيني. بيقول له عايزك في كلمتين. قال له ما بتكلمش مع حد فيدرالي. جون بيقول له بغضب عايزك في كلمتين على انفراد. فبيقوم بيني ياخده وينزل مكتبه وبيظهر انهم اصدقاء وان بيني ده عميل سري وجون كان داخل الدخله دي عشان ما يتكشفش. جون بيقول له كلمتني وقلت لي عندك حاجه هتفيدني. ايه هي؟ بيقول له لقينا الراجل اللي بيصنع رصاص التيتانيوم وبيديله صورته وبيديله كمان صورتين لاتنين جراحين وبيقول له دول كانوا اشطر الجراحين اللي بيعملوا عمليات تجميل لكنهم اتقتلوا ورا بعض ولسه في جراح عايش بس ما نعرفش عنه حاجه. جون قال له لو ظهر عنه معلومات قول لي وبيسيبه ويمشي. بعدها بيظهر روغ وبيجي له رجاله لي تشانغ بيعرفهم على الراجل اللي هيساعدهم واللي بيكون ظابط وبيدي لهم ظرف موجود جواه الخطه وبيمشوا. بيظهر رجاله الياكوزا وهم بيجهزوا الحصانين عشان ينقلوهم وفعلا بيخلصوا وبيمشوا بالعربيات. لكن وهم ماشيين بتيجي الشرطه توقفهم وبينزلوهم كلهم ودول بيكونوا رجاله لي تشانغ وعاملين نفسهم شرطه. روغ بيكون معاهم بس من بعيد. بيجي الظابط وتنبل اول ما بيشوفه بيقول له ايه اللي بيحصل ده؟ مش احنا متفقين؟ قال له ما تقلقش انا جاي اخد فلوسي بس وهمشي. بيديله الفلوس فالظابط بيقول له اول ما امشي انا ورجالتي اركبوا عربياتكم واتحركوا. واول ما الظابط بيمشي روغ بيدي امر للرجاله تنفذ وبالفعل بيجي تي يقول لتنبل ليه تشانغ بيمس عليكم وبيقتلوا كل رجاله شيرو وبيمشوا. جون بيحضر في المكان ووج بيقول له انهم تبع الياكوزا. بيبص على المكان ووقفه العربيات وبيقول لهم ان اللي حصل ده كان ساطو وبيستنتجوا ان اللي عمل كده الشرطه. وبيروح للظابط اللي قام بالمهمه المطعم وبيتكلم معاه لكنه بينكر. فبيمسكوا يدغدغوا وبيرفع عليه المسدس وبيقول له بغضب انا عايز اعرف كل حاجه بدل ما اقتلك. قال له هددني انه هيقتل مراتي وعيالي. جون قال له مين اللي قال لك كده؟ قال له كل اللي اعرفه انه شغال لحساب لي تشانغ. فبيسيبه وبيقول له شيرو لو عرف انك كنتوا هيعمل امر من اللي الراجل ده كان هيعمله معاك. وبياخدوه وبيخرجوا واول ما بيخرجوا روغ بيضربوا طلقه قناصه وبيموت. جون بيشوفه وبيجري وراه بيفضل يطارده مده طويله لكن روغ بيكون عفريت بيتنقل من مكان لمكان بكل سهوله وفي الاخر بيقدر يهرب من جون. بيظهر راجل شيرو وهو بيقول لتكادا دراعه اليمين التريات غدروا بينا ولازم نخلص عليهم. بتدخل عليهم كيرا بنت شيرو وبتقول له ما تعملش اي حاجه غير لما ابويا يقول. لسه هيتكلم فبترفع عليهم الاسلحه وبتقول له ايه عايز تعصى امر شيرو؟ قال لها لا. المهم روغ بيتصل بجون بس بيكون مغير صوته وبيقول له لو عايز الشحنه اللي اتسرقت هتلاقيها في المخزن رقم 16 قدامك ساعه واحده بس وبيقفل الخط. جون ما بيكدبش خبر وبياخد رجالته وبيروح على المخزن لكنه بيلاقي لي تشانغ موجود هناك. جون بيخليه يفتح الباب وبيدخل يلاقي روغ واقف لوحده. بيفتشه وبيلاقي بطاقته واسمه فيها فيكتور شو. بيقول لرجالته فتشوا المكان كويس وبيقف قدامه بيقول له انت روغ عينيك مش غريبه عليا. دي الحاجه الوحيده اللي الجراح
والجراحين ما يعرفوش يعملوا فيها حاجه. فاكر اللي انت عملته بصاحبي توم ومراته؟ قتلتهم وولعت في البيت. وبيكون متعصب جدا. بيرد عليه وبيقول له طول ما بتفكر في الماضي هتفضل عايش في ألم. بيجي ويك ويقول له مفيش حاجه يلا بينا. جون قال له هو يا ويك هو اللي عمل كل حاجه. ويك قال له هيجي اليوم اللي هتاخد حقك فيه بس مش النهارده. جون بيهدى وبياخد رجالته ويمشي. بيقعد ليه تشانغ مع روغ وبيقول له انت عجبتني جدا، انا عايزك تفضل معايا هنا في البيت تأمن عيلتي. روغ بيوافق وبيسيبه ويخرج. تاني يوم بيكون قاعد يظبط سلاحه. بتدخل عليه بنت تشانغ فبيخبي السلاح. امها بتدخل تمشي البنت وبتقول له انا عارفه انك شغال هنا بس الشغل حاجه وعيلتنا حاجه، احسن لك مالكش دعوه ببنتي. قال لها حاضر يا مدام. بتسيبه وتمشي وبيدخل عليه تي وبيقول له اوعى تفكر ان داخل عليا الحبتين بتوعك دول، ومهما كنت مهم بالنسبه لتشانغ فانا هفضل دراعه اليمين. رد عليه وقال له كل ثانيه بتمر بيتغير فيها حاجات كتير في العالم. وبيسيبه ويمشي. بيروح لمنطقه جماعه الترياد على انه واحد من الياكوزا، ولما بيشوفوه بيغضبوا وبيجروا وراه. بيسحبهم لمنطقه الياكوزا واول ما بيشوفوهم بينزلوا فيهم ضرب وبيخلصوا على كتير منهم. بيجي 2 من الترياد وبيكون فيهم جوي بيخلصوا على 2 من الياكوزا. روغ بيكون واقف بيراقب الوضع وبيجري على جوي يمسكه يطحنه. جوي بيقول له انا كنت عارف انك خاين لعين، فبيمسكه يكسر له عظمه وفي الاخر بيقتله. ثاني يوم جون ورجالته بيحضروا للمكان واول ما بيشوف السيف بيلاقي عليه علامه شيرو فبيقول لهم استعدوا في حرب هتقوم. وبيروح يشرح لرجالته الخطه وبيوزعهم على اماكن يراقبوها وبتكون الاماكن دي تبع الترياد والياكوزا. وبيقول لهم خدوا بالكم كويس لان في هجوم هيحصل على اي مكان في اي وقت. بعدها بيظهر تي وهو بيقول لتشانغ انا هنتقم لاخويا. قال له ما ينفعش الوقت لان الحكومه عينيها علينا. تي قال له يعني لو واحد من عيلتك كنت هتسيب حقه؟ رد عليه بغضب وقال له انا كنت بعتبر جوي ابني، الانتقام واجب بس لازم تصبر، اوعى تعمل اي حاجه دلوقتي. روغ بيكون واقف بره وسامعهم وبعد ما تي بيخرج بيدخل لتشانغ. تشانغ بيقول له شيرو ايامه في الدنيا معدوده ومش عارف ايه هيحصل الايام اللي جايه، انا عايزك توعدني انك تاخد بالك من مراتي وبنتي لو جرالها حاجه. قال له ما تقلقش عليهم وبيسيبه ويخرج لتي. بيقول له عيب قوي لما الراجل يسيب حقه كده بيكون اتنازل عن شرفه وشرف عيلته. وبيولع له السيجاره وبيسيب له علبه الكبريت ويمشي. وبيلاقي العلبه مكتوب عليها محل سايو للشاي وده بيكون مكان لجماعه الياكوزا. والواضح كده ان روغ بيسخنوا يا صديقي. المهم بيظهر محل الشاي وبتكون رجاله جون مراقبين وبيجي تي برجالته وبيقتل الحارس اللي بره. غوي وويك بيشوفوه وبيتصلوا بجون يعرفوه. في الوقت ده رجاله تي بيدخلوا يقتلوا اي حد يقابلهم وبيخلصوا على مجموعه كبيره منهم. وبينزل ويك وغوي يضربوا نار على رجاله الترياد عشان يفضوا الاشتباك. وجون بيجي لهم يساعدهم وبيخلص على 2 منهم. بيدخلوا جوه يقبضوا على مجموعه كبيره من الطرفين لكن وهم واقفين بيجي روغ بقناصه يضرب عليهم ويقتل 3 من الترياد. غوي بيخرج يضرب عليه رصاصه فبيمشي. في الوقت ده تي بيضرب الضابط اللي ماسكه وبتقوم معركه قويه بينهم. تكاد بيكون هيقتل تي لكن الرصاصه بتيجي في ويك وبيموت. رجاله الياكوزا بتهجم على جون لكن جون ايه سفاح بيضرب فيهم واحد واحد. بيكونوا كتير بس على مين؟ ده جون ابن المعلمين. بيخلص عليهم واحد ورا التاني ومحدش بيقدر عليه. بينيمهم كلهم على الارض وبيروح لتكادا يغرز السيف في ايده وبيديله طلقه في دماغه يخلص عليه. بعدها بيخرج بيشوف روغ وبيطارده بالعربيه. المطارده بتستمر كتير بينهم وبيظهر ان الاتنين بارعين جدا في السواقه بس جون بيمشي في طريق غلط وبيخبط في حاجز على الطريق وبيقدر روغ يهرب منه للمره الثانيه. روغ بيتصل بتشانغ وبيقول له ان تي قتل رجاله من الياكوزا. قال له ازاي ده؟ انا قايل له ما يعملش حاجه وكده لازم يموت لانه خالف اوامري. روغ بيفرح وبيقفل الخط وبيروح يقابل كيرا بنت شيرو. بتقول له ابويا فرحان جدا باللي عملته بس لسه حاجه واحده بس المفروض تعملها. قال لها ان اقتل تشانغ صح؟ قالت له تقتل مراته وبنته. قال لها ليه؟ قالت له هو امر بكده تقدر تخالف اوامر رئيسك؟ قال لها انا ماليش رؤساء. قالت له دول رجالتي وهيساعدوك في كل حاجه. قال لها طيب لو رفضت؟ لسه هترفع السكينه عليه لكنه بياخدها من ايديها من غير ما تحس وهو ماشي بيديها لها وبيقول لها دي وقعت منك. وبنروح لبيني وهو بيتصل بجون وبيقول له لقينا دكتور التجميل اللي انت عاوزه. وبيظهر الدكتور في المكسيك بيدخل بيته فبيلاقي جون مستنيه. بيكون هيهرب لكن بيلاقي بيني في ظهره. بيقعد وبيقول له انا ما اعرفش اي حاجه. بيني بيقول له يعني انت من اشطر دكاتره التجميل وجاي قاعد هنا بالمنظر ده من فراغ؟ جون بيطلع له صوره روغ وبيقول له انا عايز اتاكد ده روغ ولا لا. قال له الشخص ده جالي من 3 سنين وشه مش باين له ملامح، انا ظبطت الدنيا وخليته بالمنظر ده. ومن بعدها
بقى لحد النهارده ما شفتوش تاني. بيني قال له طب قوم جهز حاجتك عشان تيجي معانا، لان عارف انك دلوقتي بقيت في خطر. وبنتنقل لبيت تشانغ ورجاله كيرا داخلينه عشان ينفذوا المهمه. تشانغ بيكون قاعد مع مراته بيعرفها انها لازم تسافر عشان وجودها في خطر عليها هي وبنتهم. بيخلص كلامه وبيروح المكتب، وفجاه تي بيدخل عليه وبيرفع عليه المسدس وبيقول له اخويا مات وانت ما عملتش حاجه، وانا وقعت في مشكله وبرضه ما عملتش حاجه، انا فضلت طول عمري بخدمك وكنت وكيلك. تشانغ قال له انا قلت لك اهدى وما تتسرعش، بس انت ما نفذتش اوامري. وبيطلع مسدسه لكن تي بيديله رصاصه في صدره. بيدخل روغ يضربه وتشانغ بيخلص عليه وبيقول له روغ الكلب بيقول لي انه كان وافي معايا. روغ قال له هو فعلا كان وافي معاك وكان بيحبك، وبيرزعه رصاصتين بيجيب اجله. في الوقت ده رجاله كيرا بتخلص على الرجاله الموجوده في الفيلا، وبيكون في شرطي من رجاله جون بيراقب اللي بيحصل وبيصوره. روغ بيروح لمرات تشانغ وبنته وبيرفع المسدس وبيضرب عليهم رصاصتين. بيخرج بره لرجاله كيرا وبيقول لهم المهمه انتهت. واحد قال له خدني للجثث عشان اخد رؤوسهم، قال له لا خليك هنا انا اللي هنول الشرف ده. ومره واحده بينزل ضرب فيهم وبيبان انه جامد جدا ومحدش قادر عليه. بيخلص عليهم كلهم واحد واحد بسرعه البرق، وبعدها بيخرج الست وبنتها وبنكتشف ان الرصاصتين كانوا في الهواء. بتسال على جوزها لكنه ما بيردش عليها، وبيركبهم العربيه وبيمشوا. بنروح لجون وبيكون الشرطي باعت له الصور، وبيشوف روغ وهو بيقتل رجاله الياكوزا. وبيفهم جون انه بيوقع بين الجماعتين. وبيجي شيرو من اليابان وبيقابل بنته وبتقول له ان روغ مصمم انه يسلمك الحصانين بنفسه. قال لها انا فخور جدا بيكي وعايزك تروح اليابان عشان تاخدي بالك من مصالحنا هناك. وهم بيتكلموا بيجي جون وبيقول له اهلا بيك في امريكا، ما تفتحش شنطك بقى عشان مش هتقعد كتير. قبل 3 سنين روغ قتل صاحبي وكان وقتها شغال معاك. رد عليه وقال له روغ اسطوره مجرد اشاعه. فبيوري له صور روغ وبيقول له انه قتل اللي انت بعتهم معاه يخلصوا على تشامل. قال له الراجل ده عمري ما شفته في حياتي. جون قال له انا ما يهمنيش اللي تعملوه في بعض، بس لو عرفت ان في صله تربطك بالشخص ده مش هتشوف اليابان مره تانيه. وبيسيبه ويمشي. بيجي روغ عشان يقابل شيرو وبيقول له انا مستني اللحظه دي من زمان. شيرو قال له انا هنا بسبب اللي انت عملته عشاني. قال له انا موجود في الدنيا اصلا لخدمتك. وبيوري له الحصان، فبيقول له كده ثورتي هتكبر اكتر واكتر، خد انت بقى هديتك اهي افتحها. بيفتح الشنطه وبيلاقي على الفلوس صور وهو بيقتل جماعه شيرو. رجاله شيرو بيرفعوا عليه المسدسات، وشيرو بيقول له المفروض الانسان يمحي اي حاجه تعطل مستقبله، وانت بسبب سيبانك للبنت وامها اخترقت قوانيني. قال له اخترقت قانونك انت مش قانوني. فقال للرجاله خدوه تحت وخلوه يعرفنا مكانهم. وفعلا بياخدوه وما يعرفوش ان اللي اخدينه ده نينجا. بيمسكهم يطحنهم ضرب، بيعمل معاهم الجلاشه. واحد فيهم بيعافر معاه بس على مين؟ ده عمك روغ التنين. بيمسكوا يدغدغوا وبيخلص عليه. شيرو بيكتشف ان الحصان مزيف فبينزل جري، وهو نازل روغ بيفجر القنبله اللي كانت في الشنطه. رجاله شيرو بتيجي جري لكن روغ بيضرب عليهم نار وبيخلص عليهم واحد واحد. بيقف قدام شيرو وشيرو بيقول له بعد كل السنين دي ليه بتعمل كده؟ قال له انت امرت باغتيال. قال له انهي اغتيال؟ انا امرت باغتيالات كتير. قال له بس ده كان مختلف. وبدا يحكي له ويقول له بعت روغ عشان يغتال ضابط وقتل مراته وبنته بس ما قدرش يقتل الضابط. وبنعرف ان هو توم لون صاحب جون يا صديقي، وكان قدر انه يخلص على روغ الحقيقي، وبيكون غير شكله وصوته وعمل كل ده عشان يوصل للي امر بقتله. بتبتدي المعركه بينهم وبتكون معركه ناريه، الاتنين بيكونوا مهره جدا في القتال. شيرو بيقدر يعور توم في دراعه لكن توم بعدها بيتحول عليه، بيفضل يضرب فيه وبيعوره في اكتر من مكان، وبيقول له في وسط المعركه كان المفروض تسيب مراته وبنت عايشين، وبيكمل ضرب فيه. شيرو بيلاقي خلاص ما عادش امل فبيقول له جون شغال معايا وهو السبب في اني امر باغتيالك. توم بيغضب جدا وبيخلص عليه. بعدها بيبعت حصان لمرات تشانغ وكاتب لها في ورقه ابدأي حياه جديده، وبيبعت نفس الجمله لكيرا في اليابان بس مع راس ابوها. بعدها بيتصل بجون وبيقول له فاكر اول مره اتقابلنا فيها؟ قال له اه لما صاحبي علم عليك. قال له انت عايش بسبب اللي عمله. جون قال له انا عايش عشان اقتلك. قال له طيب قابلني هناك، وبيقفل الخط. وبالفعل جون بيروح وبيكون غوي معاه ومجهز قناصه عشان يقتله. جون بيفضل يدور عليه لحد ما بيظهر له وبيبدا الطحن يا صديقي. الاتنين بيضربوا في بعض بالجامد قوي، وجون ما بيكونش عارف ان ده صاحبه توم. بيفضلوا يضربوا في بعض كتير ومفيش حد احسن من حد. المعركه بتطول بينهم والاتنين بيكونوا نينجا، والاتنين بيمسكوا رقبه بعض. توم بيقول له انت ليه عملت كده؟ شيرو وعدك بايه يساوي حياتي وحياه مراتي وبنتي. جون بيستغرب وبيقول له مستحيل تكون توم، ده حتى الصوت مش صوت توم. قال له بص
بص العين يا جون، دي الحاجة الوحيدة اللي الجراحين ما يعرفوش يغيروها. وبيرموا بعض بره، وجون بيقول له انت ليه ما قلتليش؟ قال له دي الطريقة الوحيدة اللي توصلني للمسؤول، بس ما كنتش اعرف انها توصلني لاقرب صاحب ليه. قال له انا ما كنتش اعرف انهم هيبعتوا روح، انا كنت مفكره مات، وقالوا لي انهم هيضربوك بس بسبب اصابتك لروح. حاولت كتير ابطل شغل معاه لكن ما عرفتش، بس بعد اللي عمله معاك كنت عايز ادفعه الثمن عشان اصلح الغلط اللي عملته. ارجوك سامحني يا توم. رد عليه وقال له توم لون مات، انا اسمي رو. وبيكون غوي هيضرب لكن جون بيقف قدامه وبيقول له لا، فتوم بيديله طلقه يخلص عليه وبيختفي من قدام غوي. وهنا بيكون انتهى الفيلم الجامد ده، واتمنى انه يكون عجبك يا صديقي. لو لسه ما عملتش لايك انزل حالا حط لنا اللايك الجميل، واشترك في القناه لو مش مشترك، وفعل زر الجرس عشان يجيلك اشعار بكل فيديو جديد انزله. وما تنساش تقول لي رايك في كومنت. اشوفك على خير، سلام.